تخيل إنك عايز حد يحبك أكتر، هل هتعمل له معروف ولا تطلب منه هو معروف؟ الإجابة المنطقية إنك تعمل له معروف، بس العلم بيقول العكس تماماً. القصة بدأت مع بنجامين فرانكلين نفسه، أحد مؤسسي أمريكا. كان في عضو في المجلس بيكرهه ومش بيتعامل معاه خالص. بدل ما فرانكلين يحاول يكسب وده بمعروف، عمل حاجة غريبة. طلب منه يستعير كتاب نادر من مكتبته الخاصة. الراجل استغرب بس وافق وبعت له الكتاب. فرانكلين رجع له الكتاب بعد أسبوع مع خطاب شكر بسيط. من ساعتها العلاقة بينهم اتغيرت بالكامل وبقوا صحاب مقربين. الظاهرة دي اتسمت باسمه، تأثير بن فرانكلين. الفكرة العلمية، لما تطلب معروف من حد، عقله بيحاول يفسر ليه وافق، وبما إنه مش بيكرهك وإلا ما كانش وافق، عقله بيقتنع إنه لازم يكون بيحبك. الظاهرة دي اسمها العلمي التنافر المعرفي. عقلك مش بيحب يعيش بفكرتين متناقضتين في نفس الوقت، فبيختار يغير شعوره مش سلوكه عشان الاتنين يتوافقوا. يعني هو مش بيحبك عشان عمل المعروف، هو بيقنع نفسه إنه بيحبك عشان فسر ليه عمله. الظاهرة دي أثبتتها تجارب نفسية حديثة كمان، مش بس قصة تاريخية. في تجربة شهيرة، اللي طلبوا منهم معروف بسيط حسوا بارتياح أكتر تجاه الشخص اللي طلبه. يعني تقدر تستخدمها في شغلك، علاقاتك، حتى في أول لقاء مع حد جديد. بدل ما تحاول تعمل انطباع بمعروف كبير، اطلب حاجة بسيطة ومعقولة. قلم، رأي، نصيحة سريعة، حاجة بسيطة بتفتح الباب. المهم ما تكونش الطلب مبالغ فيه عشان الشخص يوافق بسهولة. المرة الجاية اللي حابب فيها حد يقرب منك، جرب تطلب منه معروف صغير. لو الفيديو أفادك، ادعم قناة سراب AI بلايك واشتراك، وفعل جرس التنبيه عشان توصلك كل الأفكار الجديدة أول بأول. شكراً إنك وصلت لآخر الفيديو، أراك في الفيديو الجاي.